الله يشفيه، الله يعافيه، الله يقومك بالسلامة يا عمي. كل هذا بسبايبنا انا وانت. انشب انشب، اخرس الله يهداك. وش اخرس؟ هذا عم طرود مهاوش. يا خلف يا خلف، اهل الديرة لو دريوا انه حنا اللي اصطدنا الصقر واكلنا، ترى ان السالفة ما هي بزينة، وحنا ما لنا ذنب بالموضوع، هذا يسمونه قضاء وقدر. يمين؟ اي صدق. وهذه الفشكة اللي قتلت الصقر من وين طلعت؟ من راسي؟ هي انقطعت بذاتها. بذاتها؟ بذاتها. احنا شوينا الصقر بذاتها؟ بذاتها. وكليناها بذاتها؟ اي بذاتها. هذا موضوع ثاني. ترى الجوع كافر، ترى ان منظره كان يعني يشهي. ايوه احنا ما نعرف انه صقر. انا ظنيت بيه حمامه، ما عرفت صقر. ايوه والما يعرف الصقر هي شوية شوية. ضميري ضميري بروح هيك ياخذني، صاج. بروح هيك يعذبني، صاج. بروح هيك ياجعني. صاج. وين بروح؟ تدري بروح هيك عند عمي طرود وعلمه وريح ضميري. اي روح روح يا ولد، يا مال البين ياخذك انت وضميرك. مبارك مبارك يا ابو وضحه. الحمد لله على سلامتك. مشكورين مشكورين. بارك عليك الحرة الجديد يبا. الله يبارك فيك يا بنيتي. لله يا وجوه الخير. عمي طرود ما ردت له صحته الا لما شاف الصقر الجديد. خلينا نعمل سناب شات. يلا ها. أي. لا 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 لا. ارجع يا خلف، اقول لك ارجع. ماني براجع ماني براجع ماني براجع. اقول لك عاود يا ولد. ماني معاود. عاود يا ولد. ماني معاود.